مرحبا اعزائي المتابعين، رجعنا لكم فيديو جديد. والفيديو هذا يا شباب راح يكون ما فيكم، يعني ما راح يكون فيها كتير كتير مونتاج، لانه راح انتجه على الموبايل، بما انه الكمبيوتر راح يجيني بيوم الثلاثاء. راح اعمل لكم فيديو في يوم الثلاثاء، انا شايل لكم فيديو على جنب، يعني بس بده مونتاج الفيديو. فهذا الفيديو راح يكون بس يعني مونتاجه على الموبايل، وراح يكون كيف تدخل بطولة كلاش رويال بأقصى سهولة. عن جد سهلة كتير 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 كتير، ما بدها عذاب، بس بدها عذاب كيف تكتب الكلمة مثل نيكولا، كيف بدك تكتبها بالهيدي مثلا. فعندي أنا ثلاث طرق، يا طريقتين يا ثلاثة، بعتقد ثلاث طرق، ايه ثلاث طرق، هن ثلاث طرق عندي لتدخل بطولة كلاش رويال، واكيد وحده منهم رح تزبط معك. لا تخاف يا صديقي، تابع الفيديو للاخير واكيد اكيد وحده منهم رح تزبط معك. فننتجه للطريقة الاولى، والطريقة هي انا كيف انضميت لهي البطولة. فاول شيء بس عن طريق التليجرام. التليجرام هو يعني شيء مثل المحادثة، مثل الواتساب، مثل اي شيء، بس في مجموعات، والمجموعات يعني ما بقدر اشرح لكم عنها اكثر من هيك. رح نروح للتطبيق، ومثل ما انتم شايفين هدول هيدا هو التطبيق. فاول شيء رح احط لكم رابط اذا يمكن حطيت لكم، اذا حطيت لكم يمكن احط لكم، يمكن لا. فهذا الاسم، هذا هو الاسم، فورا انسخوه، ما تنسخوه ما تنسخوه، بس اطلع على الاسم وروح اكتبه فورا بالتليجرام مثل ما طلع عندكم. روح اكتبوا مثلا ها leaked leak، والله ما بعرف اقريها، بس المهم لي مثل ما شايفين طلع لي هيدي، بتفقس عليها وبتكتب انضمام وانت بتكون انضميت. مثل ما شايفين والله العظيم يا شباب كل هدول اليوم عملوهم، اليوم الصبح مثل ما شايفين طلع عندكم فوق على الساعة 48 دقيقة. والله يا شباب هن عم يعملوا بطولات اليوم من الساعة 4 الصبح لهلا، وهن عم يعملوا كل يوم كل 10 دقائق بيعملوا بطولة. ف وانا شفت هدول خلص انضميت لهي البطولة، اخذت ال password لك مثل ما كاتبين ال password كذا. فهن بيعملوا هي العلامة بالنص مشان الكل يدخل، الكل يجيب له فرصة يدخل، يعني بس لازم، ما لازم يكتب بس الهاشتاج وخلص يدخل، لازم يكتب الاسم ويطلع ويدور. مثل ما شايفين لك هيك حاطين دارسكي ومثل هيك يعني، وبحط لكم ال password تحتها. انت روح ادخل هيك، انت روح ادخل هون هيك، تروح بتكتب الاسم باذن الله رح تطلع لك. فمثل ما شايفين صاروا 98 لاعب، اكيد كلياتهم من البرنامج الهيدا. فكمان ايه صاروا 100، صاروا 99 واحد طلع. فكمان إيه نفس الطريقة، نفس الطريقة بس بشيء ثاني. هاي المجموعة ثانية، مجموعة ثانية كاتبين بهالمجموعة انه رح يعملوا مثل ما شايفين البطولات رح تكون بعد 10 ايام. فحضروا حالكم، البطولات رح تكون بعد 10 ايام. هدول في الفارسي وتحتها بالانجليزي اذا بتعرف تترجم. فهيك. فهلا نجي للطريقة الثانية واللي هي طريقة تعمل بحث. مثل ما انتم شايفين بحث، بتكتب مثلا حيلا اسم ايه مثلا، حلو، تنزل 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 تنزل. وهلا مثل ما انتم شايفين يا شباب نزلت نزلت، تلاقوا قد ايه كم بطولة كلياتهم فتح فتح بس ممتلئين. انت لازم تنطر حظك، كل يوم جربها مرة، اجباري رح يطلع لك، اجباري رح يطلع لك، اجباري اجباري رح يطلع لك. فانت جرب حيلا غير غير يعني حرف، بس يكون حرف واحد مثلا، ما تكتب كلمة مشان ما يطلع لك. هيدي حرف الالف، يعني كل الكلمات هيدا حرف الالف موجودين. فلهيك اكيد كل البطولات طلعوني بحرف طلعوا لي بحرف الالف. فنجي للطريقة الثانية، والطريقة الثانية واللي هي حيلا اسم مثل ما قلنا، خلص اكتب الف مرة ثانية، تدخل على هاي بطولة لا بس يكون حلو. مثل ما شايفين ثلاثتهم من clan واحد. فكيف تعتبر هالشغلة؟ بعتبر هالشغلة انه هذا ال clan عامل بطولة. تدخل على ال clan قبيلة هون وتنضم لها اذا كانوا كؤوسك لك دعوة فقط 3400. بنجي لك يعني اي شغلة تانية، بس بتدور، بس ما يكونوا مثلا مثل هيك 3 او 1، خليه يكون 10 مثلا، 10 بقلب البطولة. فهيك انت بتعرف انه في اكيد اكيد من ال clan. مثلا هلا رح ندور على وحدة، نكتب مثلا بالانجليزي ايه، فبيطلع لنا كتير كتير بطولات. دور دور، ما يكون واحد من 1000، لانه اكيد ما رح يكون هذا الواحد، اكيد ما رح يكون مشاركة مع قبيلته. فبندور بندور. فمثل ما شايفين هذا يا شباب مكتوب عدة كلانات، فانت خذ ال clan الاكثر اغلبية مثل هذا، ف2 USA. فادخل ال clan هذا ال USA وادخل قبيلة وانضم له. لك مكتوب فتح ب 1600، بس انا داخل clan يعني ما راح، ما بدي اطلع مشان قبيلة، مشان بطولة. فمثل ما شايفين يا شباب بعثوا لي رسالة ال clan، قصدي ال group بعثوا رسالة. هي مثل ما انتم شايفين 1:53 بعثوا رسالة، طلعوا على الشاشة، طلعوا على الشاشة عندكم 1:54 هلا الساعة. فيعني عن جد، واللي قبلها كانت 1:44، اللي قبلها كانت 1:32، يعني كل 10 دقائق في بطوله. ف هذا كل شيء عندنا اليوم يا شباب، ان شاء الله يكون عجبكم المقطع. هيدا اعطيتكم ثلاث طرق، ان شاء الله يكون في واحد منهم عجبكم وقدرتوا تدخلوا البطولة. لا تنسونا من احبكم كثير، لا تنسونا من like و share و subscribe. كان معكم عبود من قناة عبود Games.